اليوم غنحضر معكم هاد la soupe هادي اللي كتجي غزاله بزاف. في الاول خديت واحد البصله شحرتها مع الزيت، زيت البلديه، زدت عليها بطاطا، خيزو، واحد الطريفات ديال القرعه، زدت هنايا الخرقوم البلدي، شوية ديال الكمون، شوية د الملحة، وغنزيد العدس نحمر كيف ما كتشوفوا. صافي غنخلط المكونات ديالي، موراها غنزيد الماء الكافي باش يطيبوا ليا هاد الخضر هادو. وغادي نديرها فوق العافية. من بعد ما طابت la soupe كنطحنوها بطحان كهربائي كيف ما كتشوفوا، وراه كتجي بنينه بزاف. جربوها وردوا عليا. هذا الشكل النهائي ديالها. زدت عليها des croûtes de pain كما كتشوفوا، وبصحه وراحة.